منار، منار، منار يتقدم، ومنار، وهدف أول للسفانة، للميناء، للعريق، عن طريق منار طه. منار محافظات الميناء العريق السفانة. الهجوم الآن، الله يا منار، يا منار، منار طه. ساجد تسديدة، الله، جول للميناء، للسفانة، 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 ساجد عباس. كرة اللعب، الله يا داخل، الله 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 الله، حسن داخل وكأنه ما عنده ركلة جزاء. طبعا إلى الهدف ربما 25-26، محاولة خطيرة، ثاني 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 لنفط الوسط، مهند عبد الرحيم بالمكان السليم. ديدر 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 ديدر، وجول ثالث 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 للعندليب.